صباحو زعيم shop، هذا shop كيبيع الحوايج، دخلوا عنده، ها هو. تخيل هاد زعيم shop، انا قلت كيبيع الحوايج، تخيل تدخلوا تلقاوه كيبيع الحشيش. ها هو يكون في هولندا عنده shop ديال الحشيش في هولندا، تخيل. وتمشيو عنده تقول احنا من طرف نوفل، يقولوا لي وليت نبيع الحشيش، الله يستر يا ربي. المهم هاد زعيم shop كيبيع الحوايج ديال البنات، السلعة ديال تركيا. ها هو ضيفوه، دير اللحية تجي معاك. منين غادي نجبد الشعر ديال اللحيه؟ منين غادي نجبد الشعر ديال اللحيه؟ قولي لي دابا انا شعري ابيض، غادي نحطوه هنايا غيولي ابيض، اشنو استفدت؟ دير لينا اصناف محتوى. لا لا، ما يستاهلش نهضر عليه، انا classe عليه. نجبد انا واحد ساعة كذاب. في تركيا كاين clinique في مسلك، مسلك، ديري مسلك تما، دير صوفيا clinique في جوجل اطلع لك. غلاضيت، ارتاحيت نفسيا ومعنويا وماديا، الحمد لله ونشكرو يا ربي. وفي هاد السنة اللي باغي دير بشحال عافاك؟ 4 المليون. شحال غلاض؟ كليت رزقي، ما كليتش رزقك ورزق اليتامى وما كليتش رزق الشعب. سيري بعدي مني، غتجبدي ليا السطع. انا ما ناقص شكايه. ياسين كنت حشمه، ياسين كنت حشم بزاف عليك. string ما تجبدوليش لي هذاك الموسخ عافاكم، انا ما مساليش ليه. كانوا cinq زوينين، بغيت نبدلهم، نقص في اللون، ما بغيتش انا اللون يبقى ابيض، بغيت نولي naturel. ما كتشوفونيش انا دابا شعري زوين صغير، انا شعري غادي نخليه هكذا، ما نبقاش نطولو. السنان ديالي غندير لون طبيعي باش ما يبانوش بويض بحال البنات. ايوا انا وجهي طبيعي هو هذاك زوين، غنضعف وغادي نحيد الهردوزيه وصافي، غادي نولي واحد الانسان عادي ما كيسالي حتى شي واحد شي حاجه. التكميم ب3 المليون، فيه الطيارة وكل شيء. هاد الشهر دايرين برومو، التكميم بالطيارة بكل شيء. عندي 120 كيلو، ديري التكميم تصير جباب الزراعة 2000 الاورو، فيها الطيارة والوطيل وكل شيء. تولي انت حبي، انت فهمتيني، غنولي cute وغنولي ولد دارهم، غنولي دري ماشي fake. سناني لون طبيعي زوين، شعري صغيور ما غاديش نطولو، الا طولتو بزاف قد هكذا، قد هكذا غادي نطولو صافي، ما غاديش نطولو كبير كاع، مستحيل، ولا هكذا باش يبقى يهبط لي من هنا. لا، انا درت شعري باش ما نبقاش نطول شعري، باش لساني يكون لون طبيعي، وغادي نضعف لانه غندير البالون السيمانة الجاية، غندير البالون باش نضعف واحد 20 كيلو ولا 15 كيلو، وغندير وغنرجع الرياضة ديالي، وغادي نحيد الهردوزيه ما تبقاش عندي كبيرة مشوهاني. انا كنت درت الشفط، درت الشفط والنحت وزدت في ال train. درت الخطافه اللي كيهزوا البلايص في الشمال عندنا في الريف، درت ليها انا غادي وطاكسي مورايا. لا، غادي نحيدها باش نولي طبيعي ونولي naturel. بشحال تحيد ديال الكرش والدار والشد؟ 5000. احسن تكميم عند صوفيا، I love you. شجعوني هكداك، الله يهديك ويهدي. انا ربي هاديني، الله يهديك غانتي. انا ما كنحيدها، اما يهدينيش من هداية اش من واش لقيتيني داخله ليا في الدين ديالي، داخله ليا في الصلاة. مالكي اختي؟ مالكي خويا الزعيم؟ انا درت لك غير الاشهار بلا ما تصيفط ليا الورد اخويا، انا درت لك الاشهار فابور، الله يسهل عليك خويا الزعيم، والله love you. ثمن زراعة الشعر عافاك خويا؟ ثمن زراعة الشعر ب 2000 اورو، فيها ticket ديال الطيارة من بلادك لتركيا. 2000 صافي، ارتاحيتي؟ غنشير على ديال امك بهذا الكاس. المهم 2000 فيها الطيارة aller-retour من بلادك، فيها transport يستقبلك في المطار، فيها 3 ايام ديال l'hôtel، فيها العشاء في البوسفور في ال bateau، فيها تحاليل للدواء والعمليه، وفيها ال pack ديال الفيتامينات، وفيه شهادة الضمان مدى الحياة. ايوا سربي وسربي ودخلوا عندنا في الخاص. واجوا ديروا عندنا زراعة الشعر وزراعه الحواجب وزراعه اللحية وتصغير الجباب العملي بزراعه الشعر، وكنديروا حتى زراعة العمليه. مرحبا بكم عندنا. ثمن الهردوزيه غتحيدي الدهون كاملة وتزيديهم اللور 5000 د الاورو، فيها الطياره، فيها l'hôtel، فيها transport، فيها كل شيء. ثمن تعديل الانف 3000 د الاورو. ابر النضارة على حسب شنو بغيتي، واش بغيتي الابره ديال الاصاله، بغيتي l'exosome، بغيتي ال PRP، شنو بغيتي انت؟ شنو بغيتي؟ مالكي اويلي؟ حيت انا ولا عندي l'accent ديال الريافه، رجعت الاصلي، اقسم بالله. حيت هذاك الديكور انا رجعت الاصلي. الا حيت الهردوزيه صافي تلقاوني في الريف. فين تواصل معاك؟ هنايا في تيك توك، دخل دابا قول انا مهتم بزراعه الشعر، غيقولوا لك ارى الرقم، ولا انا مهتم بالانف، انا مهتم بالتكميم، انا مهتم بالشفط، انا مهتم بالبالون، انا مهتم بالصدر، انا مهتم كل شيء، كل شيء، بالاسنان، انا مهتم، انا مهتم، غادي يجاوبوكم. مالكم تصبحوا فيا على الصباح؟ غرغوره بشحال؟ الغرغوره بشحال؟ الغرغوره هي هذه، والله ما عرفت اختي واش 1800 ولا 2500، ما عرفت اختي. تواصلي معاهم، هما اللي عارفين، موظفين. دخلي لداخل في التيك توك، ها هو التيك توك لداخل، ديري envoyer message غادي يجاوبوك. كيجاوبوا، ما تبقايش تكذبي، تيجاوبوا. انت يلا صيفطي message نشوف واش جاوبوك ولا لا. والله حتى ندخل عليك نشوف دابا واش جاوبوك. كتبقاو تكذبوا على الموظفين ديالي، الموظفين ديالي تيجاوبوا. يلا، فين هي هاد ابتسام؟ نشوف نشوف. قلت لك ما تيجاوبوش، واخا نشوف. يلا صيفطي ابتسام message نشوف واش كتبتي شي message ولا لا. يلا تديروا الكذوب. يلا صيفطي message، ما وصل والو. انت اصلا ما كايناش، ما كايناش هنا ابتسام. يلا ما كايناش اختي هنا، désolé، y a pas ابتسام هنايا. اش تكذبي؟ علاش؟ يلا صيفطي message دابا، انا كنتحداك، انا نشوف دابا المحادثه. يلا فين ابتسام؟ تسكت. يلا فين؟ ما كاين بو ابتسام هنايا. يلا فين هاد ابتسام؟ ابتسام فين هي؟ يلا حتى شي ابتسامة ما كتبت ليا، حتى شي ابتسامة ما كتبت ليا، انا كنتسنى فيها. يلا راه لي شي صنداله غيدخل نشير عليها، والو حتى شي ابتسامة كتبت ليا هنايا. الكدابه، ما تبقايش تكتبي. نشوف، قلت لك انا كتبت، انا كتبت. لا انت ماريبوسا، ما كنهضرش عليك انتيا، كنهضر على هذيك ابتسام. ها هي، انا صيفط ليها audio، رحت صيفطو ليها. ايوا اختي ابتسام، علاش تكتبي؟ كتكذبي، تتقولي لي انا كتبت لكم ما تجاوبوش. انت يلاه كتبتي هنا انا كتبت، ايوا علاش فينا هي ما كيجاوبوش؟ اش كتكتبي؟ اش كتقول؟ بزولي البطل على الموظفين ديالي. هانتوما يلا كتبت ليا انا كتبت، شفتوها؟ تقول لي انا كتبت لكم ما جاوبتوش. عرف التليفون هذاك الموظف، عرف باش تعرف بانك انت كتجاوب. عرف خويا، ياك هذا تليفوني، هو الموظف كيجاوب. ها يلا شتي علاش تبقاو تكذبوا تقولي ما كنجاوبوش؟ علاش؟ السيكا شفتك اختي ودابا غيجاوبك في انستغرام. اجي الانستغرام عاوتاني، انا معاك. شنو دايرة في الانستغرام؟ انا اليوم معاك الى الممات. ابتسام، عطيني انستغرام ديالك اختي، ارى لي انستغرام ديالك دابا، ندخل عليك الانستغرام وغادي نشد هذا الكتب ديالك. شنو عندك في الانستغرام؟ صيفطي لي حسابك ديال الانستغرام يلا. ودابا فين كتبتي في الانستغرام؟ في صوفيا كلينيك ولا في نوفالينو؟ فين كتبتي ليا؟ يلا اليوم غادي نشدك، اليوم غادي الكذوب. اوه دابا اري رقمك وديك الساعة غادي ندخلوا الانستغرام. يلا اري رقمك. اويلي يبقى يقولوا لي راه حصلات، والله الا حصلات. تتقول لي راه كتبنا لك ما تنجاوبوش، ما تنجاوبوش، وحنا راه تنجاوبوا، والله الا تنجاوبوا. عرفتي شحال من موظف مسكين تيجاوب في الانستغرام، في فيسبوك، تيك توك، كلشي، في الواتساب. عرفتي شحال موظف عندي؟ زيانيتي سيري يا الكذابه سيري، فين زيانيتي؟ وانا فما كيطبوا الحاجة. ويلي سيري كوني تحشمي. قلت يا زيانيتي، فين زيانيت؟ عمرك شتي شي واحد حيط ناري؟ ناري الشوهه. غندير محتوى بفمي، انا غنحيد فمي كاملين. ها هذا حتى هذا غادي نحيدهم، قسما بالله غندير لكم الشوهه. غندير محتوى جديد بالفم. انتم غادي تشوفوا، انتم غادي تشوفوا. يلا صيفطي الانستغرام ديالك. احسن clinique صوفيا clinique. Love you. انا مهتمة بزراعه شعر. ساره، دخلي معنا في الخاص. زراعة شعر دابا هاد الشهر دايرين promotion. عيب الله، انا تنقولها لكم، هاد الشهر اللي جاي يدير عندنا زراعة الشعر هاد الشهر عنده الطيارة فابور، دايرينها ب 2000، فيها الطيارة فابور، l'hôtel 3 ايام، تحاليل، الدواء، العمليه، transport، سهره في البوسفور، فيها كل شيء. إيه، دخلوا دخلوا راه غتندموا، دخلوا راه غتندموا. الاسنان دابا دايرينهم بربعه. شري لي ايفون، ما شريتو الكري، عاد نشري الكبته. انا باقي عندي ايفون 17، الناس كلهم شراو ايفون 17، انا ما شريتوش، عندي ايفون 16. واللي كيسولني علاش ما شريتيش ايفون 17؟ حيت ما بقيتش كنعطيها. ملي كنت كنعطيها كان كيجي شي واحد كي وكيعطيني ايفون 17. هاد العام والو، سديتها، ما كاينش غادي يشري لي ايفون 17. بديعه، نوض تعطيها انت في بلاصتو، جيبي لي ايفون 17. ومالك اختي؟ كان عزيز عليك، انا حسيت جايك شي ايفون 17. والمهم الا شفتو عند بديعه ايفون 17 عرفوا بانه عطاتها. عطاتها الخدمه. عطاتها الخدمه. واخا تكوني خدامه ب 10 المليون في الشهر ما تشريش ايفون 17. صاحبتي دايرة 2 المليون. خدامه 3 المليون في الشهر. ايوا على الحرام سكتتني. المهم ماشي مشكل، دابا نشوف شكون اللي غيشري ايفون. خويا انت لاباس؟ تقدر اباه خويا تخدم في بلاصتي تجيب لي ايفون 17؟ ما عنديش المؤهلات. قال لي ما عنديش المؤهلات. ولد الحرام، ولد عندي ولد الحرام. ماشي مشكل، غير فين يدوز الماء وصافي. ما تدوش. والو. تخرج مسكين. الله يعفو عليك اخويا. سكيطرة. علاش؟ دوزت 5. اه. دوزت 5. ديال 5؟ ماشي ديال باش دايمت. اه، ديال باش حاولي ديال المغرب. انت صيفطات 5، دابا باقي عليها 20 مليون. بنت الحرام. نشوف فين واش وصلتني، نشوف. فرحتك. والله الا دوزت 5. قول شكرا بديعة. شكرا بديعة. دابا باقي لها 20. صيفط لي داك النمرة ديال ابتسام، جيبها وكتب لي عليها ابتسام. صافي. واش نجي نقاد الفورما فابور؟ لا، اجيبي وجيبي الفلوس. le meilleur clinique صوفيا، الله يحفظك. شكون رسلك لك الفم يا نوفل؟ تعرضوا لي العصابة في تعرضوا لي العصابة ديال ال clinique ديال صوفيا clinique جديد. ناري، شوف كنبان ممسوخ بلا سنان. شوف، اقسم بالله هاد اليومين عرفت القيمة ديال السنان، بان الجمال هو الاسنان. اقسم بالله جمال الانسان هو الاسنان. شو دابا انايا ملي كانوا عندي الاسنان كنت كنبان صغير، دابا من ناحية الاسنان كنبان باسيدي. اقسم بالله لا باسيدي. شو كنبان شاف. واحد ملي كيحيد السنان راه كيبان هكاك. سبحان الله. والله الله يكون في العوان اللي ما عندهمش فلوس باش يصاوبوا السنان، الله يكون في عوانكم اخوتي. والله قسما بالله كتبقى فيا، ولكن ما عندي لكم الجهد، والله ما عندي. نوفل نزل حسين، ما بغيت ندير السنان عندك. واسد كي يوم حنو اسد راحت. ما ودش والله ما صح. message تيك توك. راك راجل. المهم يا رجل ويا اختي إيه الحمد لله، ولكن ما كنهضرش عليا انا يا راه الدولة بعدا غنركب السنان الحمد لله. كنهضر مساكن على الناس اللي ما عندهمش الامكانيات باش يصوبوا السنان، الناس اللي فقراء، الناس اللي سنانهم مضرورين بزاف وكيبان فيهم الشف. انت ما شفتوش شحال من واحد يكون كيبان شارف وكيبان متسكع ومتشرد، غير تيصوبوا له السنان كيولي beau gosse. والله سولت ذاك النهار على بنتي عندها 15 عام وعيطت للطبيب وكان كيقطع من على ود التكميم اختي. بالنسبة للتكميم حنا كنديرو ب3 المليون. بالنسبة لبنتك عندها 15 عام غتخلصي 4 المليون ماشي 3، عوض 3 غتولي ب 4000 4 المليون ياكي. علاش؟ لانه بنتك 15 عام ضروري غدوز واحد الطبيب، هذاك الطبيب بوحدو كياخذ مليون، ضروري غيدير لها شي تحاليل وشي حوايج لانه هي قاصر. وثاني حاجة ضروري يجي معها الاب. ولا الام، ضروري يجي واحد فيهم، ماشي الاخ ولا الاخت، مثلا الاخ الكبير والاخت الكبيره، لا، يا الام يا الاب، ضروري يجيو معاها باش هما اللي غادي يسنيو، هما اللي غيتكفلوا بان هاد البنت غدير العمليه. صافي اختي، تواصلي معايا في الخاص ونكملوا في les détails. رباب درتي ليها la taille غير ديال شميمه، فين راها la taille؟ ايوا هي اخويا الناس ولا اختي ولا ما نعرف ديال لالاك رباب، شوفها في تايلاند كلشي كيهضر عليها، شوفها في المغرب كلشي كيهضر عليها. la taille bomba، la taille mannequin، وفلوس في البنكه، موت بالسم يا الجيعان يا الجيعانه. ما عرفتش بنت ولا دري، خصني نعايرك بجوج مرات، نعايرك بنت ونعايرك بدري باش قلبي يبرد. انت توصل ولا انت توصلي la taille ديال الرباب، بزاف عليك، بزاف عليك، شحال خصك يا الله يعطيك. لا خصني انا خصني شي حاجة نبقى نعاير فيها بنت وولد، حيت ما عرفتوش واش بنت ولا ولد. كتجمع كلشي مزيان، حافظه النشيد. شكون رباب؟ رباب الباني، احسن la taille درتها عندي هي وسميره الداودي. كلمة نبغيك دك صدري كلمة. اويلي، اول مرة تشوف شي واحد كيدخل في الانسان، دير اللحيه، دير هادي، حيد صوب حجبانك. منين كنت بسناني باش نعرف نعاير؟ دابا ما عرفتش كنعاير ولا كنضحك ولا داير الفكاهه. اما ش ش ش ش ش تكون العذاب. انت ما شفت البطن، قلنا لك ربعه. ويا اختي قلت لي عبرتي عليهم، ويا اختي ما فهمتش، حيد دير حيد دير، واحد تيقول لي غلط، واحد كيقول لي الغلط جا معاك، واحد كيقول لي ضعاف، واحد كيقول لي لا الغلط جا معاك، واحد تيقول لي حيد السنان، واحد تيقول لي رجع السنان، واحد تيقول لي ما تطولش الشعر، واحد تيقول لي معاك، واحد كيقول لي حيد. اش غادي نحيد؟ اش غادي نحيد؟ الله يستر، غديروا لي القرقاجه ديالي، غادي نمشي. عيقتوا عليا، عيقتوا. واش ما عندكم ما يدار؟ تابعيني انايا، حيد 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 حيد، انتم ما تحيدوا والو. انا حاجة وحده اللي غادي نحيد. اويلي، هادشي اللي خصني غادي جوان وشي كاس زاتاي بالنعناع ديال الشمال وشي طبسيل ديال البصرة ونطرطق على يماكم. اويلي بزاف عليا انا هادشي نتوما. اويلي ما تخليو حد. واحد تيقول لك جيتي راجل، واحد تيقول لك جيتي سامي، واحد تتشبه البنات، واحد تتشبه بحال السبيانه. شو شحال ديال الاراء ديال الناس، كل واحد والراي ديالو فيا. ولكن انا الاراء ديالكم ما كتهمنيش، انا كيهمني الراي ديالي انا كيفاش تنشوف شي. زراعة الشعر ب2 المليون، فيها الطياره، l'hôtel، transport، تحاليل، العمليه، فيتامينات، كل شيء. الاسنان قلنا لكم 4، الشفط 4، تكميم 3. يلا اويلي نوفل، نوفل كنخزك الان في 3، شد البطن 5، شد الكرش اخي بشحال؟ ب5، فيها الطياره، l'hôtel، transport، كل شيء. راه كنهضر بالاورو، ماني غنهضر بالريال. 4000 ريال راه باينة اورو. اقول اختي مال سنانك طاحوا ليا، حيت وبدلت وبغيت نبدل اللون اختي، هذاك اللون الابيض بزاف ما بقاش عاجبني، بغيت نبان cute، بغيت نبان ولد ماما وبابا، بغيت نبان ولد الاليبا، بغيت نبان classe classe. مالي اختي انا غنكبر لابابو في فمي بيض بيض بيض؟ مالي اختي عندي 18 عام، عندي 20 عام، مالي انا بنت باش ندير اسناني بويضاء؟ انا بنت؟ انا ماشي بنت اختي، انا راجل. درينا برومو في les implants، دايرين فيهم برومو اختي، راه عطيناكم le choix، عطيناكم le choix اختي، كاين 350، كاين 400، كاين 500، à vous de choisir. شافت الكرش، تهلا فيا نتهلا فيك عبد اللطيف. Max، لا يا ولد القحبه، iPhone Pro Max هو اللي بغيت. اوليش هادشي غير طالوني محيد السنان مسكين. ناري نتوما كيعجبكم داكشي ديال الشوهه، ما كرهتو هذاك الشيء، عمركم ما تشوفوه، غير تهناو. يلا سريت سديت. كان عندنا واحد الحمق في الريف سميتو لولا، كان كيساعدنا في الريف، اقسم بالله في امزور كيساعد، تيقول لك اشي دورو شي درهم، شي دورو شي درهم، شي دورو شي نين دورو، شي نين دورو شي دورو، كيساعد هذا كيساعد، اقسم بالله في الريف في امزور. صافي كيجمع الفلوس، هو اللي بغا باش يمشي لدارو باش يشري ما ياكل. منين كتجي انت كتقول ليه والو راه هاك شي دورو ولا 2 دورو، تيقول لك لا بلعه. شنو هي بلعه؟ تيقول لك لا انا سديت. تخيل، هذا حمق وسعاي. كتجي تعطيه دورو درهم ولا جوج ولا نص درهم، تيقول لك لا سديت. فهمتي شنو هي سديت؟ زعما ما بقيتش باغي الزياده، داكشي اللي كنت محتاج ليه راه سعيتو خديتو، صافي بلا ما تزيدوا ليا. هذا يا حسرة سعاي وما كان عنده، سكن بوحدو مسكين، الله يرحمه عمير. حتى انا هكذاك داير، بلعغ سديت، صافي انا سديت. مات مسكين، عقلت عليه ياكي يقانا مسكين قاسا اجلو لا غاش يجندور يقاش علاقة بلعغ بلعغ، صافي صافي بلعغ، يعني صافي. تخيلوا كان عزيز عليهم في ديك امزورن، يعني انسان ماشي استغلالي، ماشي باغي غير يجمع الفلوس باش لا صافي داك الشيء غيش باش يشري خبزه ودانون حيت كان بوحدو وباش يشد الطريق، صافي. تزيد ليه يقول لك لا ما تزيديش ليا. والله العظيم الله يرحمه مسكين، قانوع، برافو. يموت مسكين، مات، الله يرحمه، الله يرحمه في هذا النهار يا ربي. واش 4000 فيها الفم كامل، فيها 20 سنة بحالي أنا، 10 الفوق و10 لتحت، وفيه الطيارة و l'hôtel و transport. نوفل يرحم والديك، واش كتزولوا ديك الطبيعة الصفراء ديال ماء فوسفات؟ هذاك الماء الفوسفات اختي ما كيتحيدش، خصك تنجري السنان وتغلفي. انتم عندكم دوك السنان صفرين وعندكم في بعض المرات الكحوليه، هذوك لا حبيبتي، خصك ضروري تزرعي تنجري وتغلفي بالابيض. كيجيونا بزاف ديال الناس من الخريب كاع، دوك الناس ديال الفوسفات كيجيونا بزاف مساكن وكيصاوبوا عندنا ال Hollywood smile. تخيلي واحد البنت، اقسم بالله هي اللي فقصتني، في عمرها 19 عام، كتحمق بالزين، بيضة والشعر طويل كحل، ما نعاودش لكم السؤال في عبله ولا taille، ما نعاودش لكم كي دايره. منين جات فتحات فمها، انا حشمت، قلت لها ويلي هادشي، ويلي ما يمكنش، impossible. تقول لي بالماء. بقيت غير كنشوف، ولكن من صوبات السنان تبدلات complètement، ما شاء الله عليهم. عندهم واحد الزيف ديك خريبكه، يا سلام، لا بنات لا دراري، عندهم دراري حرفيا في خريبكه. قليل فين تلقى شي واحد في خريبكه لوبيا، قليل. انت الا لقيتيه في خريبكه لوبيا تلقى ماشي ولد خريبكه، ماشي خريبكي. خريبكه العمر هذا رجال، ما كاينش، عمري شي واحد من خريبكه gay صراحه. عندهم رجال، والله حتى مولاي خريبكه الله عمرها دار، لا بناتهم لا رجالاتهم صراحه. والله انا عاشرتهم بزاف مساكن، كانوا كيقراو معايا وعاشرتهم هنا. واش البرومو غير المغرب ولا كل الدول طيارة فابور؟ كل الدول طيارة فابور الا امريكان وكندا. يعني غتجيو من اوروبا، من الخليج، من شمال افريقيا، كلشي الطيارة فابور. بصح الله يحفظك، الله يحفظك الزين ديالي. ما كنت كتقي هذاك طارق، اجي اجي اجي، اجي ندير لك بروك. انا ما عرفتش علاش كتدخلوا عندي باش اللي باغيين يسولوني، الناس اللي باغيين يضحكوا معايا. الثمن قابل للتفاوض؟ لا اختي ما قابلش التفاوض. صحابك انت في السوق وكتشري الحولي تفاوض، كتشري العيد سيري اختي، ما فيش تفاوض. الا بغيتي التفاوض سيري الامم هذيك. المهم بلا ما نهضر في السياسه. بشحال زرع الاسنان؟ على حسب، كاين 350، كاين ب 400، كاين ب 500. هذا روح زعما تدير العملية باش ميون راحي شرفتي ريفينيو. ما تبقاش تقول لي شرفتي، كطيحي لي المعنويه. شرفتي ولكن باقي بالكوس، عافاك طلع لي معنويات. علاش انا ما كنتنمرش عليكم؟ فهمتي؟ قليل فين كنتنمر على دوك الناس المشوهين. خويا الريف كتبها عافاك. الشعر كيكبر دغيا. شوفي اختي، ها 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 دغيا يكبر ليا الشعر. انا شعري بيض، فهمتي؟ الا صبغتو غيبان واعر الصراحه، ولكن ماشي دابا، تنكمل 6 شهور. بوبوس؟ كيفاش بوبوس اختي؟ انا كنضرب في سناني. beau gosse، اويلي.